السلام عليكم خاوتي خواتاتي، مرحبا بكم في قناة محمد آدم. جينا شركة اودي. بصح خاوتي كي شفت، كي ضربت تقرعيجة à peu près لقيتهم غاليين، وانتم قلتوا لي كاين بزاف les demandes les طوموبيلات ماشي غاليين. حبيت برك نصور لكم هذه. كاينين طوموبيلات اللي دوموندوني في R6 و R7، قالوا لي شوف لنا هذا الجهده 87,000 خاوتي، 1,7 مليار. هذا المهم كاع جدد خاوتي، راهم دايرين هنايا راك تشوفوا ال pourcentage راهم دايرينه فوق واسمو. هذو كاع جدد خاوتي، سما باش ما نقعدوش نقولوا العام هذو، سما كاع تقدروا تهبطوهم للجزائر. 1,8 مليار S4 اودي Q8. هاي ال Q8 هاني درت يدي عليها يا ال Q8. راهم يسالوا عليك كاع الجزائريين، قالوا لك ان شاء الله ترخصي وتولي في متناول الجميع. 100,000 2 مليار. ان شاء الله ربي كاع يرزقكم، والله غير اللي عند ربي ماشي بعيد خاوتي، والله اقسم بالله العظيم. قبل واحد الوقت كنت في الجزائر عايش، لو قالوا لي باللي يجي نهار وتجي انت لالمان وتعيش في الالمان والى اخره، واش عدينا واش عقبنا واش جرعنا واش، والله غير نقول لكم ما كاش منها. عند ربي كل شيء ساهل، اقسم بالله. تفاءل خير تجده. المهم اللي عنده هدف يحارب عليه خاوتي. 2,4 ملاير Q8. المهم خاوتي هذو اللي حاب يتفرج هاو يتفرج، ودايرهم انا كاع للناس. بصح والله غير كاين ناس دومونداو حبات خشان هكذا، كاين ناس يقول لك دير لي فيديو، دوكا ما نديرولوش ولا كيفاه. كي واحد زعما واحد دوكا يقول لك دير لي على l'R4، انا نلقى l'R4 ندير، parce que كاين متشاهدين يقول لك لا لا دير لنا واش انا حابين ومنا. والله غير كل واحد نديرو على حساب قوسطوه ان شاء الله، اذا قدرت، اذا قدرني ربي. هادو كاين حبات خشان، كاين ناس عنده الدراهم ربي يزيدو ان شاء الله، مرفه الله غالب، حبيتو يسوقوا لوغان يجي يسوق وحده هكذا. انا وكان عندي الدراهم بزاف خاوتي صدقوني، كل نوع نشري طوموبيل، واللي نقدر نشري طوموبيل معايا نشري له. الله غالب واحد عنده الدراهم بزاف، صحيح اللي عنده الدراهم بزاف كاع مسامر الا من رحم ربي. هذه مليار خويا، مليار 2018 Q3 مليار. ايه Q3 ثاني 46,000، قول 900 مليون وشي، 900 وشي، 900 مليون وشي ثاني خاوتي. قلت لكم هذو كاع جدد، ويديروا لكم pourcentage خاوتي. كي تدخل للداخل يديروا عليك هذه اللي هذو اللي راهم دايرين عليهم la plaque الحمراء. كي تدخل par exemple راهي مليار، نقولوا 46,000، كي تدخل فيها pourcentage مع باش 10 20 30 ربي يعلم. Q5 خاوتي 77,000، 1.5 مليار. الله أكبر، الحق راهي أذن المغرب، نحبسوه يا ربي سامحنا. تهلا الصبر تشوف برك. 12 seconds later. السلام عليكم خاوتي، دائما مازالكم في قناة محمد آدم. أذن المغرب، الله يتقبل اللي صلى. حنكمل لكم فيديو هذا ونروح للدار إن شاء الله نصلوا المغرب تاعنا. المهم هذا ال Q5 ثاني خاوتي، قلت لكم هذه بالأحمر تدخلوا لداخل ينقصوا لكم ال pourcentage. 79,000، 1.6 مليار. اودي Q5 هذه خاوتي ملاح اللي دخلهم بكارطة تاع المجاهد. 83,000، هذا اللي عنده الدراهم par exemple باش ما يخرجش les impôts بزاف. 1.6 مليار خاوتي يدخلهم بكارطة تاع المجاهد، parce que كاينين بزاف خاوتي راهم يقولوا لي كيفاش تهبط طوموبيل للجزائر. لازم خاوتي نقعد في بلاصة وندير لكم فيديو عليها ان شاء الله، فهمتوني؟ والله غير الله غالب، حسنوا عوني. هذه تباعت وهذه ما فيهاش، هذه ثاني seulement تباعت. وهذيك تاع اللي مقبيله شفناها في البورش، شفناها في البورش هنا ثاني كاينه هنا. هذيك الكابل تجي هنا تدخل هنايا ما كاينش دراهم هنايا parce que تابعه للشركة خاوتي. هنا لاصقه معاها شركة تاع سكودا خاوتي، هذا بورش لاصقه معاها شركة تاع سكودا. تاع سكودا نديرها لكم وحدها ما خلطهاش مع الاودي. 128,000، 2.4 ملاير. جملة 400. ها huit. هذه خاوتي 96,000، قريب 2 مليار. Q5 TDI quattro. المهم خاوتي هذو الحبات الخشان باش ما نطولوش. هذه ثانية مليار، مليار وشوية صرف خاوتي. وكاين هذه ال rangée هذا، شوف هذا شفتو كاع خاوتي. كاين شوفوا ال A3 وكاين ال A4. هنايا قريب كاع فوق ال 35,000، معناتها قريب كاع فوق قريب كاع فوق 35، بعد قريب كاع فوق 700 مليون، فهمتوني؟ par exemple كيما هذه هاي لي، هذه 58,000 مليار. ومن بعد تجي ال A1 وال A3 وال A4 وبراك وكاع هذو كاع خاوتي كاع فوق. وكاينين هذو راهم حاطينهم طرف الطريق. ها تشوفوا A4، نوريكم غير وحده باش تعرفوا ال prix، باش ما نقعدوش ندوروا بالوحدة بالوحدة، باش ما يكونش ثاني الفيديو طويل ويكون لقيا ويولي. هذه ب 54,000 خاوتي، راك تشوفوا ها 54,000 مليار و80 مليون اذا حبيتوا تزيدوها لفوق المليار. 2018 خاوتي. وهذو قلت لكم ليك كاع 37,000 35,000 غاليين هذو شوية. المهم هذا الفيديو destiné للعباد اللي حاب يشري حبه خشينه. المهم خاوتي نخليكم في امان الله. اشترك اللي مازال ما اشتركش، ونتلاقاو في ساعة زينة ان شاء الله. صلوا على رسول الله اللي يشفع فينا يوم القيامة، ودمتم في رعاية الله وحفظه، والسلام عليكم. إذا كنت من المتابعين الجدد اشترك الآن في القناة ليصلك الجديد بالضغط على الزر الأحمر أسفل القناة مع تفعيل الجرس، ولا تنسوا دعم المقطع بلايك. شكرا لكم جزيل الشكر.